مساء الفل عليكم وكل سنة وحضراتكم طيبين. بتنتهي سنة 2024 وداخلين على سنة جديدة ان شاء الله نحقق فيها كل اللي احنا عاوزينه بإذن الله. معانا النهاردة قائمة افضل 10 افلام في السنة، ولكن الاول هقول لكم على 5 افلام في القائمة الشرفية، واللي هم كالآتي: A Different Man, Memoir of a Snail, The Wild Robot, Strange Darling, لونج ليج. اما قائمة التوب 10 فهم: المركز العاشر فيلم جلاديتور 2، واحدة من امتع التجارب في السينما السنة دي. طبعا هو لا يقارن بقوة الجزء الاول، لكنه كفيلم وجزء تاني فهو جيد جدا. المركز التاسع فيلم We Live in Time، من اجمل وارق الافلام السنة دي، واجواءها جميلة جدا واداء رائع من اندرو جارفيلد وفلورنس بيو. المركز الثامن فيلم انسايد اوت 2، الجزء التاني فاجئني انه افضل وانضج كمان من الجزء الاول، وانه بيتعمق في عقول المراهقين وبيطلع منها تسلسل رائع في اخر نص ساعة. المركز السابع فيلم ديدبول اند وولفرين، بكل تأكيد هو افضل فيلم سوبر هيروز السنة دي، وعلى مستوى الكوميدي حقيقي ضحكني جدا من قلبي في كتير من اوقاته. المركز السادس فيلم سيفل وور، من الافلام اللي نزلت في وقت مبكر جدا السنة دي، لكني لسه فاكره لغاية دلوقتي، وعجبتني القصة وتقديمهم للحروب من منظور الصحفيين اللي سلاحهم الوحيد كاميرا. فحقيقي هي كانت تجربة على بعضها مميزة جدا. المركز الخامس فيلم أنورا، المثير للجدل جدا بسبب محتواه الجريء، ولكن حقيقي لما تشوف الفيلم من منظور كوميدي هتلاقي ضحك كتير جدا في النص التاني بالتحديد. وهي كتجربة حلوة ما اتضايقتش منها خالص، بالعكس ده علم معايا كمان. اما المركز الرابع فيلم ديون بارت 2، فيلم ملحمي متكامل من سيناريو وحوار، وكمان تجربته البصرية والصوتية وحتى التمثيل والموسيقى التصويرية. منتظر جدا اشوف قفلة الملحمة في الجزء الثالث. المركز الثالث فيلم جورر نمبر 2 للمخرج كلينت ايستوود، من اكتر الافلام اللي شدتني بمجرد اول 10 دقايق، وحقيقي ده اكتر فيلم دراما محاكم عجبني في الفترة الاخيرة، وكان متميز جدا من التمثيل، الاخراج، المونتاج، وكل العناصر السينمائية. المركز التاني فيلم The Seed of the Sacred Fig، اللي للأسف ناس كتير مش بتتكلم عنه رغم انه تحفة سينمائية، سواء في موضوعه عن السياسة وعن إيران والمظاهرات اللي حصلت وقتها، أو حتى عن الأب اللي بيبيع مبادئه علشان فقط حاجة هنعرفها خلال طبعا الفيلم. فأنا عشان كده برشح لكم جدا تتفرجوا على الفيلم ده وتدوله حقه. اما المركز الاول فيلم ذا سبستنس، ايوه يا جماعه بالنسبه لي هو اقوى فيلم في 2024، لان التجربه اللي انا كنت فيها ما كانتش سهله، دي كانت صعبه جدا، صادمه، شفت حاجات انا ما كنتش متوقعها، وعلشان كده عجبتني قوي فلسفته عن الجمال والمظهر الخارجي، وتمثيل دامي مور اللي هي اقوى اداء نسائي السنه دي. فمن وجهة نظري انا شايف انه على مستوى التصوير، على مستوى الجودة، على مستوى المونتاج، على مستوى حاجة انا ما شفتهاش قبل كده، فلا فيلم فعلا صعب جدا انه يخرج من تفكيري، وفضل معايا فترة طويلة جدا. وحتى عجبني اداء مارجريت كوالي في الفيلم. فانا شايف ان هو تجربة حلوة قوي ومميزة. بس كده يا جماعة، هي دي القايمة بتاعتي. كل سنة وحضراتكم طيبين، وإن شاء الله نفضل مكملين في اليوتيوب مع بعض، وهنراجع أفلام كتيرة جدا السنة الجاية بإذن الله، ونكبر بقى الشانل مع بعض أكتر وأكتر. بس كده، ومع السلامة.